to this new episode of our program, The Beat. Well, as we promised you, we're gonna get you each single tiny mega beat happening on our beautiful land in Egypt. So please stay tuned with us as we will be back right after this. The beat. Welcome back. Well, tonight we are in Atsawi Cultural Hill, which is situated on our beautiful island of Zamalek in Cairo, to bring you a very first-of-a-kind concert for Fabrica, but this time it is not a musical, it is not an opera, or does not contain any arias or else. Tonight is a very beautiful compilation of typical traditional Oriental Egyptian songs, actually, and the event is called Adat Sultana. Let's watch and enjoy. أنا غنيت قولي عمل لك إيه وغنيت مع زمايلي يعني أغاني جماعية، وكان في ميدلي بعت لي جواب ويا صلاة الزين بس. غنيت مين عذبك لمحمد عبد الوهاب، وغنيت ليلة امبارح ما جاليش نوم بتاعت سيد مكاوي. أنا غنيت حاجة اسمها إله الكون لرياض السنباطي، ودي من الحاجات الصعبة جدا جدا، وغنيتها مع العود بس والرق، وغنيت كل ده كان ليه محمد عبد الوهاب يعني إلى حد ما كانت لطيفة، وكان جواها موال، فيعني كان في شوية حاجات لطيفة يعني. الحقيقة كان أستاذ أبو الخير كان قرر إنه يعمل ورشة عمل شرقي، يعني بحيث إنه إحنا نتعلم شرقي بجد، وقعدنا نعمل حوالي 6 جلسات، واتعلمنا فيها مقامات 3-4 مقامات يعني عربي طرب أصيل. ولما لقى أستاذ أبو الخير إنه الموضوع كويس وهو شخصيا يعني اتسلطن يعني، فقرر ان هو يزود في الجلسات دي. وبعدين اتكلم مع دكتور نيفين، وطب ما نعمل حاجه بالناس اللي اشتغلت على السلطنه وعلى الطرب ده. وفعلا خدنا ميعاد في هنا في الساقيه، وقررنا نعمل، او هم قرروا نعمل بينا حاجه، فابتدينا نتمرن بقى على الحفله. وكانت كان اكتر تمرين على المقامات اللي احنا خدناها، وتمرين على الشغل اللي احنا اتعلمناه، واحنا شخصيا كنا متسلطنين واحنا قاعدين بنتمرن يعني.
طبعا ابو الخير كان أو قبل ما ناخد حتى اغاني او اي حاجه كان بيمرنا الاول على المقامات، منها البيات، منها زي اللي سمعناه النهارده والهزام والرست. فدربنا الاول على المواويل، احنا ما كناش بنعمل حاجه شبه كده خالص، بس ده خلانا جرأنا انه دخلنا في المواويل وكده، ومن خلاله دخلنا باغاني كلنا كنا مبسوط بيها. ومن حاجات مثلا زي اصل الغرام دي مثلا صعبه جدا جدا جدا، بس حبيناها، فهو كان ليه فضل كبير في ده. احنا اوريدي بناخد ورشه مع استاذ محمد ابو الخير. هو يعني احنا في فابريكا اوريدي بنتعلم غنى وكده، فجت الفكره ان هو هيبتدي ان احنا ناخد بقى اصول غنى شرقي اكتر، حاجات يعني اساسيات اكتر، ان احنا نطور نفسنا. انا اوريدي بغني شرقي يعني، فبدا ان احنا نخش في الورشه دي، ونتاجها بقى ان احنا بدانا نتعلم مقامات قديمه شويه، نحفظ اغاني قديمه احنا ما كناش حافظينها، حاجات بقى ادوار وموشحات وحاجات كده. فبدانا ان احنا بقى عايزين نعمل الحاجات اللي احنا خدناها في الورشه دي في حفله، فجات الفكره بقى ان احنا نعملها طبعا الساقيه، وبدانا ان احنا نعمل الحفله فيها ونطلع بقى الاغاني اللي احنا اتدربنا عليها والحاجات دي. اشتركت من خلال فابريكا. هي مؤسسة مهمة جدا في مجال الغنى والتدريب والحاجات دي كلها، فاشتركت من خلالهم، ودي كانت فرصة كويسة جدا ان انا كمان اتعرف على ابو الخير، لان هو حد اهل خبرة جدا، وكنا احنا بنتحايل عليه عشان نعمل ورشة. فعملنا كده فعلا، وعملنا ده في حاجات جميلة جدا، وكلنا كنا مبسوطين لان احنا بنغني شرقي، فكنا نفسنا ان احنا نقدم حاجة فعلا نرجع بيها شوية لزمان، لان ده اللي بنحبه. بصي انا اوريدي جوايا حته انه الشرقي وحته الطرب طبعا كان جديد عليا خالص، وما اتعودش في حياتي ان انا اغني حاجه زي كده. ولما دخلت فابريكا برضو ما كانش ده المود او ده الطابع بتاع فابريكا، بتاع المزيكا اللي بتقدمها فابريكا. بس بما انك انت جواك الحاجه دي، فلقيت نفسي مستمتع وقادر اغني وقادر اقول وقادر اتمرن وقادر استفيد. فالموضوع كان شيق جدا وحلو قوي لينا اكتر ما هو للمدرسين. يعني انا كنت مستمتع جدا وانا بتعلم. يعني الفردي عادي، انا اوريدي بغني فردي عادي. الجماعي ميزته ان هو انت بتتدربي عليه، بيديكي برضو خبره ان انت تقدري يبقى في هارموني بينك وبين الناس اللي بيغنوا معاكي، اصوات برضو مختلفه. يعني مثلا حد صوته بيبقى ليه طبقه معينه، حد تاني، فبتبتدي ان احنا نتعلم يعني نبقى نقدر ازاي نغني مع بعض ونبقى مظبوطين والصوت طالع حلو. ده في حد ذاته خبره كويسه. يعني انا شايف انه في تقبل حلو جدا، وشايف ان الفتره اللي جايه الناس هتبتدي فعلا تسمع حاجه زي كده، لان الناس مشتاقه فعلا تسمع حاجه كده، صدقيني. يا ليلي يا فكرة الموال انه ازاي تقول موال على المقام، ازاي تقول موال على
مقام انت منشن عليه، او استاذ ابو الخير قايل لي هتقول موال في الحاجه دي، او انا عن نفسي غنيت موال كان لازم اقول موال على مقام الهزام، اللي هو اوريدي الاغنيه بتاعتي بتقول المقام ده يعني. فغنيت الموال على مقام الهزام، والفكره انه انت ما تخرجش بره المقام وانت بتغني الموال، فبيبقى صعب جدا على حد ما بيعملش كده كتير انه يعني يركز، لانه طلع يعني تون تخليك بتنشز، مش بتقول حاجه غلط، لا ده انت نشاز مش تعدي، لا دي بتبقى شكلها وحش جدا. بس هي دي فكره الموال على المقام. فن الموال جميل جدا وصعب جدا، يعني صعوبته في ان هو يعني محتاج دراسة، مش مجرد ارتجال وخلاص، بقى لازم تبقى على دراية ان انت عارفة الطبقات ايه، النغمة اللي هتغني منها ايه، لازم تبقى الموضوع مدروس، مش ان هو ارتجال وخلاص. فهو صعب جدا بس مهم يعني. بصي، هي ما فيش حاجه اسمها صعبه، في حاجه اسمها انه ابقى قاري الحاجات، يعني انا عارف المقام ده بيروح منين ويجي منين، فمن خلاله اقدر اعمل موال، وهو ده اللي بيفرق فنان عن التاني يمكن، وده اللي بيخلي للاغنيه ليها معنى. الغنى الجماعي بيعلمك ازاي ما تبرز الحليات اللي جواك في وسط الغنى الجماعي، لانه انت وانت بتغني سولو لوحدك قمه الاختلاف عن انك تغني اغنيه جماعيه، لانه انت الحيله اللي بتعملها او العربه اللي بتعملها في وسط الجماعه بتبقى وحشه، ما بتبقاش حلوه. لو انت لوحدك وقلت اللي قلته حلو الكلام ده، لكن لو انت قلت حيله صغيره في وسط الجماعه بيبقى شكلها غريب. فلازم الغنى الجماعي يكون اكتر حاجه، يعني ابسط حاجه سمبل على الاخر يعني واضح من الحفله ان في اقبال يعني، وفي اغلب الناس اللي موجوده شباب، ففعلا يعني انا شايف في ان هم حابين الموضوع، يعني بيبتدوا برضه بيبقى نوع من انواع التغيير برضه، ان شباب وبيغنوا القديم، يعني مش لازم يفتح الراديو او لازم يضطر يسمع حاجه قديمه، فبيسمعها بصوت شباب، بيبقى برضه ليها روح شباب بتبقى كويسه، وهنا قديم برضه في سلطنه وطرب. انا بالنسبه لي الاثنين نفس اللذه، الاثنين، لان الغنى الفردي طبعا يعني الواحد بيستعرض مهاراته، الغنى اللي مع جماعه بيخليكي تحسي انك بتسمعي ناس اصواتها حلوه جدا، فيخليكي متحمسه انك تدي كل ما عندك، وده كان حلو جدا سواء ده او ده، احنا كنا مبسوطين في الاثنين، ده حقيقي.
I am obviously one of Fabrica's members from a long time ago, and we started this project about 2 or 3 months ago. It was just a workshop in the beginning, and then we said in the end that we're going to do a small concert or a recital for Adat Sultana, and then everybody did well, obviously, and Abu Khair was very excited for the concert, and we too, and we did it here in Saya. It started off, as I told you, as a workshop, and Abu Khair introduced many Arabic and Oriental maqamat for us, and we started exercising ourselves and exercising our vocal cords in that way, because usually Fabrica teaches classical singing, so we took it into a whole different level, and we started doing different stuff, and not everybody in Fabrica can sing in Arabic, so that's why the workshop was was exactly specified for specific people, and that's the result of the workshop. It's a whole different mood, you know. You have to be really really indulged into it, so that you can actually sing and produce. Okay, it's all about what you can add to the song and what the song adds to you at the same time. So I was very happy to sing in the group and behind really great voices, and I was very happy to sing as a soloist and alone, and I am very happy as well to see people's faces and how they were really excited, and how they were very happy and singing along with us and clapping in the choruses, and actually they knew most of the songs. Some of them were too old for them, but again they were amazed by what we did with it, by the counterparts that we added, by the harmonies that we added, so people were actually happy, and that positive energy came right through us, so we could give more. Actually, it was really nice.
actually really surprised to see that most of the audience were youngsters, and I thought that actually it is kind of true that some of the youngsters now don't really listen to old music. They don't really listen to Arabic at all. But I was glad to see youngsters, actually not only the old people, and I was glad that some of the youngsters knew all the songs or most of the songs word by word. So I was really surprised for that. I was really happy that there are still people want to know more about their Oriental music, want to know more about their country's music and how it started, and they know the difference between real singing and whatever they call it today, whatever they do today. So yeah, I was actually surprised, and it pleased me a lot to see youngsters in the audience that know every song and clap with us, and we're really excited. Actually, that was part of the workshop in the beginning, that each and every one of us should be able to sing a mawal in any of the maqamat that we learned. We learned Rast, Maqam Rast, Maqam Bayati, Maqam Huzam, and Maqam Saba, and many others. And each one of us had the chance to actually produce and be creative enough to go through this maqam from the very first pitch of it to the very last one, and try out everything they can to bring us into a different level of creativity, and a different level of improvisation, and a different level of art. So this was part of the workshop. This is what we started with, actually, singing mawal. And then Muhammad Abul Khair said in the end that we can actually put this and include it into the concert, that before a couple of songs we can actually sing a mawal before, just to give people an idea of what we can do. We don't just sing the song and that's it. We have a touch of ours in the concert as well.
brings us to the end of this special episode of The Beat. I really hope that you've enjoyed it as much as we did, and until we see you again, feel the beat.